السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ منورين؟ الحمد لله. بحاجة سيدي سيدتي مرحبا، l'essentiel الموت عليكم. اليوم نعطيكم طريقة كيف نخدموا 5 لترات شربات. دوكا العيد كاع نسحقوا شربات. Bon، نديرو على بركة الله. نسحقوا 5 لترات ماء، نسحقوا كيس حليب، نسحقوا 3 كيسان سكر، ولا ما عندكم ما عرفتوش العبر بالكيسان ديروا 700 غرام سكر. نسحقوا مغرف كبيرة l'acide، نسحقوا مغرف ونص la vanille، نسحقوا l'arôme تاع الشربات Sofarôme، وكاين تاع Créponné، هذه تاع Créponné مغرف كبيرة وهذه Sofarôme الصفراء، ونسحقوا القارص. نديرو 3 كيسان تاعنا تاع السكر، نديرو معاها l'acide تاع الشربات، نديرو معاها المغرف ونص تاع la vanille، نديرو معاها l'arôme البيضة تاع الشربات. كاين بيضة وكاين صفرا، ينبيعو 10,000 عند مول القاطو، نروح نديرهم فيه زوج تجي شابة. من بعد نديرو الماء تاعنا، الماء نقسمو على زوج خطرات. المرة الأولى نديرو نص ونحركو مليح حتى يتحرر من السكر مليح، حتى يذوب السكر مليح. من بعد نكملو، بعد ما حركنا مليح نكملو الكمية تاع الماء. من بعد نديرو مغرف تاع Sofarôme. الحليب نديروه هو التالي، خاصكم نديرو حليب مع l'acide، تسمى الشربات تاعنا شغل تخثر. تسمى واش نديرو؟ الحليب نخليوه هو التالي ونخلطو، نديرو بالعقل، الحليب يخثر، تسمى كون نديرو مع l'acide، نديرو غير بالعقل ونخلطو. بعد التالي نديرو قارص باش يطلق فيها ال goût تاع الشربات. هاي الشربات تاعنا بالطبع، واش نحكي لك واش نخليه. واللي حاب يزيد لها المزهر يزيد لها المزهر، احنا المزهر ما نحبوش الشربات. هاي الشربات تاعنا جات بالطبع قانون. باش نحكي لكم واش نخليكم، نعمروها في الجيريكا ونديروها تبرد. هاي الشربات تاعنا قيس 5 لترات، وبصحتكم وبصحتنا وصحة عيدكم، وعيدكم مبارك، وان شاء الله يجوز علينا عيد بالصحة وهنا. واش نقول لكم، شربات ولا يني والبراك يغني، يبكي اللي ما جربش ال recette تاعي، والموت عليكم.